مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. اول ما نبدي الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. يا حبايبي، جبت لكم اليوم فصالات ناسكة وحلوة وأنيقة ومرتبة وما تكلف بنفس الوقت. مثل ما تشوفون هاي الفصالات الحلوة، اتمنى تعجبكم. واذا اول مرة تشوفون الفيديو، اتمنى تشتركون بالقناة وتفعلون الجرس وتخلون اللايك حبايب قلبي. واذا مشتركين بالقناة، اتمنى منكم اللايك والتعليق الحلو حتى استمر وياكم بهاي الفصالات الحلوة ان شاء الله. وان شاء الله راح انزلكم فصالات المحرم، فصالات سود ان شاء الله المحرم ايضا راح انزلها. مثل ما تشوفون الفصالات كلش بسيطة، وهنا ديك بشر خير ان شاء الله يا حبايب قلبي. واتمنى يعجبكم الفيديو واتمنى الدعم من عندكم. ولهنا وان شاء الله نقولكم مع السلامة، واتمنى يعجبكم.